تاريخ مدينة الدار البيضاء. الدار البيضاء هي أكبر مدينة في المغرب، وهي أيضا المدينة الاقتصادية للمملكة المغربية، وتعتبر المدينة الأكثر اكتظاظا بالسكان، حيث أن عدد سكانها تجاوز 4 ملايين نسمة سنة 2020، بينما كان عدد سكانها لا يتجاوز 20 ألف نسمة سنة 1900، والذي كان يعتبر 12% من مجموع عدد سكان المغرب، وتعتبر ثالث أكبر مدينة في إفريقيا بعد لاغوس والقاهرة. وتقع المدينة وسط غرب المغرب على بعد 95 كيلومتر تقريبا جنوب العاصمة الإدارية الرباط، على ساحل المحيط الأطلسي، وتتميز بموقعها الاستراتيجي وسط خط الإنتاج الصناعي بين القنيطرة شمالا والجرف الأصفر جنوبا. وبما أنها مدينة اقتصادية، فهي القبلة الأولى للمستثمرين والشركات المغربية والأجنبية، وتحتضن 60% من معامل المغرب وشركاته، وهذا ما يجعل 60% من المواطنين تعمل بمجال الصناعة. فنشاطها الاقتصادي يتنوع بين صناعة الطائرات والسيارات والصناعات الإلكترونية والصناعات الغذائية وصناعة النسيج وقطاع إنتاج وتصدير الفوسفات والحبوب والبناء والأعمال العمومية أو الأشغال العمومية والسياحية وقطاع المؤسسات المالية كالبنوك والبورصة. وتعتبر بورصة الدار البيضاء ثالث أكبر بورصة في إفريقيا بعد بورصة جوهانسبورغ والقاهرة، كما أن مطار محمد الخامس هو أكبر مطار بالمغرب. ولا يجب أن ننسى أن ميناء الدار البيضاء كان يعتبر الأكبر، وذلك بعدما أن تم بناء ميناء طنجة. فميناء الدار البيضاء فيه 520 هكتار من المسطحات وأكثر من 8 كيلومتر من الأرصفة، وتتوفر المدينة على شبكة حديثة من الطرق والسكك الحديدية وقاطرات الترام التي تربط الأحياء الهامشية بالدينامية الاقتصادية والاجتماعية للمدينة. وكما ذكرت في البداية أن المدينة هي الأكبر في المغرب، فهذا لأنها تغطي مساحة 114,054 كيلومتر مربع، بينما مساحة المناطق الحضرية تبلغ 22,782 كيلومتر مربع مقابل 12.8%. وللمدينة تاريخ طويل، فلقد أعطيت لها عدة مسميات ككازابلانكا بالإسبانية وأنفا بالأمازيغية ومعناها التلة. أما البرتغاليون فقد أسموها بكازابرانكا حيث وجدوا بها بيتا أبيض، أما محليا فتسمى بكازا. وفي بداية الثمانينات منذ العودة إلى مبدأ وحدة المدينة في عام 2002 صارت للمدينة عمالة، وتتكون من 16 مقاطعة موزعة على 8 مقاطعات محلية، بالإضافة إلى مشور الدار البيضاء حيث يقع القصر الملكي. أما بالرجوع إلى عهد تأسيس المدينة فهناك العديد من القيل والقال حول من هم مؤسسيها. فهناك من قال أنها تأسست على يد قبيلة بورغواطة أو قبيلة نوميد، وهاتين القبيلتين أمازيغيتين. فقبيلة بورغواطة نشأت في القرون الوسطى حوالي 744 سنة على الساحل الأطلسي للمغرب بين نهري أبي رقراق شمالا من الميناء الروماني وأم الربيع جنوبا للمغرب، وبقيت صامدة حتى انهزمت على يد مملكة المرابطين في 1068 سنة. أما قبيلة نوميد فقد نشأت ما بين 46 و 202 قبل الميلاد، وتقع فيما يعرف الآن بالجزائر وجزء من تونس وليبيا وجزء في أقصى شرق المغرب حتى وادي ملوي. أما الزياني فقال أنها تأسست من قبل الأمازيغ الزيانيون، بحيث حينما انتقلوا إلى تامسنا وتادلة قاموا بتأسيس أنفا في تامسنا ومدينة داي في تادلة.
ومدينة داي هي من إقليم مدينة بني ملال. وتمسنا هي منطقة تاريخية امتدت بين وادي أبي رقراق ووادي أم الربيع، وهي منطقة الشاوية حاليا، وينسبها ابن الوزان الملقب باليون الإفريقي للرومان. أما آخرون فيقولون أن الفينيقيين هم مؤسسيها. وفينيقيا كانت حضارة سامية قديمة تالسقراطية نشأت في البحر الأبيض المتوسط غرب الهلال الخصيب قبل 2500 سنة قبل الميلاد. ولكن الأغلبية تقول أن الزناتيون هم مؤسسيها، وكان ميناء المدينة يستخدم من قبل الفينيقيين والرومان. وعند احتلال الرومان للمدينة منذ 15 قرن قبل الميلاد قاموا بتطويره ليصبح بعد ذلك متصلا بموانئ جزر موغادور في جنوب موريتانيا. وموغادور هي مدينة الصوارع المغربية المطلة على المحيط الأطلسي. وكانوا يستخرجون من البحر المريق، وهو صدف يستخرج منه الأرجوان الذي هو جنس أصداف ذو أنواع كثيرة تنتمي لفصيلة الموريسيدي، وهي صبغة خاصة في الشريط البنفسجي في التوجة الإمبريالية التي كانت تستخدم في مجلس الشيوخ في روما. فأهل روما القدماء دون العبيد كانوا يلبسونها، وهو زي يرتديه المواطنون في الإمبراطورية الرومانية، ويتكون من رداء أبيض متفاوت الطول يلف حول الجسم، وعادة ما تكون التوجة منسوجة من الصوف، وكانت تلبس فوق الطونيك الذي كان يصنع من اللين والكتان. كما استوطنها المارينيون، وهي سلالة أمازيغية حكمت المغرب الأقصى من القرن 13 إلى القرن 15 ميلادية، ولهم عدة ألقاب كالمارينيون وبانو مارين وبانو عبد الحق. وبقيت المدينة في عهدهم صغيرة مفتوحة على التجارة البحرية الخارجية، وخصوصا مع الإسبان والبرتغال. وكان سكان المدينة يمارسون القرصنة ويهاجمون بصفة خاصة السفن البرتغالية، وهذا أثار غضب البرتغاليين فنظموا هجوما على المدينة وقاموا بتدميرها عن آخرها سنة 1486. وفي 1515 حاول البرتغاليون بناء قلعة، لكن هزيمتهم على يد المارينيين جعلتهم يتخلون عن بنائها، وللأسف تدمرت أنفا دون ترك أي أثر سوى ضريح سيدي علال القيرواني. وبما أن المدينة استوطنت العديد من الأعراق فلابد وأنه كانت لها العديد من الأسماء كأنفا، آنفا، آنفي، أنفوس، والعديد من الأسماء الأخرى. ومن أبشع الكوارث التي حدثت بالمدينة كان زلزال 1755. فهذا الزلزال دمر أنفا، ويلقب بزلزال لشبونة لأنه دمر لشبونة أيضا، وكان في 1 نوفمبر 1755 يوم عطلة القديسين في مدينة لشبونة على الساعة 9:40 صباحا، ويعتبر من أكثر الزلازل تدميرا في التاريخ، بحيث أنه قتل ما بين 60,000 و100,000 إنسان تقريبا. وفي القرن 18 في عهد السلطان محمد الثالث أعاد بناء المدينة سنة 1770، وصارت تحمل اسم الدار البيضاء أو كازابلانكا حسب النعت الإسباني. وبفضل الضرائب المفروضة على قبائل الشاوية استطاع السلطان بناء قلعة لاستقرار الجنود. والشاوية هي سهل منطقة تاريخية ثقافية عرقية مغربية، ويحدها نهر أم الربيع غربا، ووادي شراد شرقا، وسهل تادلة جنوبا، والمحيط الأطلسي شمالا.